عرفونا بأنفسكم. السلام عليكم، اسماعيل بوسحابة، طالب في الصيدلة ونائب رئيس مسؤول عن العلاقات الداخلية والخارجية للجمعية العلمية للطلاب في الصيدلة أسيبا. بداية عابر، دكتورة في الصيدلة فراشمون ديبلومي وعضو في المكتب التنفيذي لأسيبا. وشنو هي الجمعية أسيبا؟ أسيبا تأسست في 2009. تأسست من طرف 20 طلاب من الصيدلة، من أهمهم اللي نشفى عليهم رضوان سوالمي ومنى الغربي. من أهم أنشطتها دير التوعية والتحسيس حول الأمراض اللي منتشرة بزاف في المجتمع الجزائري. مي كاين أيضا لو ديفلوبمون بروفيسيونيل اللي نديرو فيه تكوين ومحاضرات، كاين الأعمال الخيرية وكاين النشاطات التربوية. ونديرو تاني ترفيه للطلاب في الصيدلة باسكو قرايتنا شويه واعره، دونك نديرو دي سورتي كو سوا بيداغوجيك وين ندو لي ستوديون فارماسي او نيفو دي اندستري دي زوبيتو باش يتعلموا اكثر. كيفاش جاتكم الفكرة؟ فكره اسيبا جاتهم في 2009. افون الصيدله كانت 5 سنين، زادوا لها عام. دونك طلاب في الصيدله بويسكو هذيك العام زياده ما كانوش يعرفوا اكوا يسير، دونك حبوا يعرفوا الطالب الصيدلي بالمحتوى تاع هذه السنه السادسه اللي زادوها. قرروا يديروا اون جورني وين حيعرفوا بهذا العام زياده واش حيتعلم الصيدلي منها. ابخي طوروها بجانب تاع الصحه العامه، جانب لو ديفلوبمون بروفيسيونيل. وشنو هي نشاطاتكم السابقة؟ نديروا أنشطة خيرية على مستوى المستشفيات للأطفال النساء. كاين فرع الصحة العامة نديروا فيه حملات توعية على الأمراض الشائعة في العصر. ومن أهم النشاط اللي نديروه كل عام هو لورغانيزاسيون تاع لا سيريموني دو ريميز دي ديبلوم. أسيبا تنظم على طول العام حملات تحسيسية كل شهر ولا 2 مرات في الشهر، تتابع الكالندري تاع الOMS منظمة الصحة العالمية. نديروا كلينيكال سكيلز ايفنت، باغ اكزومبل بيشنت كونسلينغ ايفنت اللي هما سي دي زيفينمون يعلموا الطالب النصائح اللي يعطيها في الصيدله. درنا نشاطات في مواقع التواصل تاع اسيبا، دونك دي فيديو دو سنسيبيليزاسيون. واش درتوا بخصوص سرطان الثدي؟ في فرع الصحة العامة كاين عدة أمراض اللي نعطوا لها الأهمية، لكن سرطان الثدي عنده أهمية أكثر من الباقي، لأنه هو أول مرض اللي يقيس المرأة في المجتمع الجزائري. نخصوا له شهر مي با كو بور سرطان الثدي، أيضا لسرطان عنق الرحم ولي لوندوميتريوز. سرطان الثدي اون جينيرال نديروا حملات تحسيسيه على مستوى الاماكن العامه، نهضروا لهم على السرطان، كيف الوقايه منه، وشنو هما الاعراض، كيفاش نحموا روحنا وما نوصلوش رحنا لهذاك المرض. نديروا ثاني لا كورس غوز وين ننظموا اون بتيت كورس وين الناس يجروا بمناسبه هذا الشهر. نديروا ثاني دي طومبولا بور دي ماموغرافي غراتوي اللي هو الامتحان اللي لازم نديروه بالنسبه لسرطان الثدي. نديروا ثاني دي كونفيرونس وين نهضروا على هذا المرض بحضور اخصائيين في الميدان، ولا نعطوا كاريمون دي ماموغرافي غراتوي. الناس راهم مهتمين بهذه النشاطات؟ الجزائريين ولا الناس اون جينيرال انا نلاحظوا اهتمام يزيد كل عام. كل ما يشوفوا زعما هكذا توعيه ولا يحبوا يعرفوا اكثر، يحكيوا لنا هما باغ اكزومبل يقولوا لنا انا عندي هكذا ولا هكذا ايتو، ويحبوا يعرفوا نصائح ولا اسكو سا بوتيت صار بعد الشر ولا لا، وبيان سور نوجهوهم للاخصائيين باش يديروا التشخيص ويديروا الفحص. صح مع الاول صبنا شويه صعوبات باسكو ما عندناش بزاف ثقافه التحسيس في الجزائر، كاين تطور ملحوظ والناس يهتموا بزاف خاصة النساء ومام الرجال يقدروا يهتموا، باسكو لازم نعرفوا بلي سرطان الثدي يمس 1% من الرجال. لاحظتوا تأثير واقعي لأنشطتكم؟ نعم، لاحظنا الامباكت ولا التاثير هدايا كسوا في مواقع التواصل الاجتماعي، وايضا في الحقيقه يقولوا لنا سي اون بون شوز. نلاحظوا بلي كاين بزاف نساء ميم لو كان ما عطينا لهمش هذاك البون يروحوا يتوجهوا ويسمعوا لنا ويروحوا يديروا لا ماموغرافي. نديروا ا ديسبوزيسيون دي نيميرو دو بسيكياتر ودو بسيكولوج بور بارلي دو هذا المرض. على بالنا بلي الجانب النفساني هو الواعر، يقولوا في المجال الطبي كي العقل يكون مقاوم الجسم ثاني يكون مقاوم. قدرتوا ديروا نشاطات مالغري الكوفيد؟ هذا العام على بالنا بلي جات لا بانديمي مونديال تاع كوفيد 19. سيتي ان بو ديفيسيل هذا العام. كل الحملات اللي كنا ناويين ننظموهم وجهناهم في مواقع التواصل الاجتماعي. دونك اهم انشطه اللي درناهم هذا العام حمله تبرع بالدم. درنا ثاني عده اعمال خيريه طول العام، دونك سواء في شهر رمضان وين دينا الافطار للاطباء والمرضى على مستوى المستشفيات. ثاني درنا دي دون تاع وسائل الحمايه من الكوفيد. خلال شهر اكتوبر درنا 3 ايام تاع التحسيس لسرطان الثدي، سرطان عنق الرحم وبطانه الرحم المهاجره اللي هي لوندوميتريوز. كاين لحظات أثرت فيكم؟
وش يأثر لو بلوس سي لا ريسبتيفيتي تاع هاد الناس يجيو يشاركونا تفاصيل حياتهم ولا المرض تاعهم. ولو بلو توشون انا بور موا في مون اكسبيريونس سيتي في حمله تحسيسيه وين كان جالينا راجل فهمناه ايتو قالنا ايفيكتيفمون هو il était lui-même atteint و ça faisait des années et tout il s'est traité soigné et tout وبرا الحمد لله. وكاين حاله جد مؤثره والناس تبكي اثروا فينا باسكو على بالنا باللي ما راناش نهضروا في الفراغ وهاد الامراض تمس فريمون لي جون. وشنو هي صعوبات الإصابة بسرطان الثدي؟ الناس اللي يتقاسوا بسرطان الثدي عندهم صعوبات اون جينيرال باش يهضروا هذا المرض. لازم نعرفوا بلي كل واحد فينا اي مرض يقيسوا عنده صعوبه نفسانيه لتقبل هذا المرض. كاين اللي ما يحبوش يتقبلوا باللي راهم مرض، كاين اللي ما يحبوش ما يديروا التشخيص باسكو يخافوا يمرضوا. نسيو نقولوا لهم باللي ما راهمش وحدهم. الصعوبات الاخرى اللي يقدروا يواجهوهم المصابين بسرطان الثدي لا ديفيكولتي تاع لو تريتمون. كامل السرطانات سي ان تريتمون لور. نسيو نجيبوا ناس اللي تقاسوا بهذا المرض وبراو يهضروا على التجربه تاعهم باش نسيو نطلعوا او ماكسيموم المورال للناس اللي تقاسوا بسرطان. وش تقولوا أخيراً؟ Un conseil pour toutes les femmes à partir de 40 ans de se faire le dépistage parce que التشخيص هو الأهم. الوقاية خير من العلاج. ما لازمش نخافوا من هذه الأمراض او كونترير لازم نقابلوهم نكونوا قويين جسديا ونفسيا باش نقاوموا ماكسيموم هذه الأمراض. كاين تاني دي زيكسيبسيون تاع دي فام بلو جون قبل 40 اللي يقدر يقيسهم المرض. التشخيص في هذه الحالة ما يكونش بلا ماموغرافي، يكون بلوز افيكاس بأون ايكوغرافي. زيارة الأخصائي لازم إذا الواحد يتوسوس والوقاية خير من العلاج. كل واحد فينا يقدر يساهم بطريقته. هدف واحد يجمعنا. هذا التحدي ما يخصش غير الكبار. هدف واحد يجمعنا. هذا التحدي ما يخصش غير نساء. هدف واحد يجمعنا. لأن هذا التحدي يكون أسهل مع بعض. هدف واحد يجمعنا. لنساند معا قضية سرطان الثدي لنقوم بالكشف المبكر.